Salam, j'espère que vous allez bien, j'espère que نهار ديالكم كيدوز مزيان. الوغ مورا الديرنيير فيديو اللي حطيت على الباك اللي شاركت فيها الاكسبيريونس ديالي، كيفاش قريت، كيفاش الحمد لله جبت مزيان، جاوبت فيها على بزاف ديال الاسئله، واش باقي الوقت باش نبدا، ما عرفتش باش نبدا، مخلوع اكسيتيرا. هضرت فيها على بزاف ديال الحوايج، لا باقي ما تفرجتوش فيها تفرجوا فيها، غادي تفيدكم بزاف، غادي تموتيفيكم. قررت نرجع فيديو اخرى على الباك اللي غادي نهضر فيها على كيفاش توجدوا المواد العلميه، كيفاش توجد لي ماتيير ساينتيفيك، سوا المات سوا الفيزيك وشيمي سوا سيونس، حيت بزاف منكم ما عارفينش كيفاش يوجدوا، ما عارفينش كيفاش يقراو. دونك جو في بارطاجي معكم كيفاش انا قريت، حيت الحمد لله لي ماتيير ساينتيفيك كاملين جبت فيهم فوق 17. دونك جو في بارطاجي معكم المنهجيه ديالي وكيفاش خدمت انا. اي غادي نحط بزاف ديال لي فيديو اخرين على الباك، غادي نحط بزاف ديال اون سيري ديال لي فيديو على الباك، نشارك معكم داكشي كامل اللي عارفه، داكشي كامل اللي عاوني نجيب مزيان، اون اسبيرون انني نعاونكم ان شاء الله، نموتيفيكم والله يسهل عليكم كلكم ان شاء الله تجيبوا الباك ديالكم بنقاط مزيانه. قبل ما نبدا، الا كنتو اول مره كتفرجوا في الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش لايكيو وتكومونتيو في لي كومونتير، خليو ليا الاسئله ديالكم، لا بغيتو تسولوني على شي حاجه، لا بغيتو شي موضوع نهضر عليه، اي حاجه خليوها لي في لي كومونتير. ما تنساوش اوسي تابعوني في انستغرام، راه كنحط بزاف ديال الحوايج، ولا بغيتو تهضروا معايا في بريفي، بزاف ديال الناس كيجيو يهضروا معايا كيسولوني، كنجاوب كلشي. دابا نبداو. داك لا ديرنيير فيديو حاولت نموتيفيكم، حاولت نوصل لكم الفكره ان اي حاجه بغيتوها يمكن توصلوا ليها، ان الباك كيساوي الخدمه، لا خدمتي غادي توصل ان شاء الله داكشي اللي بغيتي، غادي تجيب الباك ديالك بنقطه مزيان. جيسبر انكم تكونوا موتيفي محفزين ان صافي باغيين تخدموا اي المورال ديالكم مزيان. ولكن هنا كيبقى واحد السؤال، كيفاش غادي نخدم؟ حيت ها انت موتيفي، ها انت باغي تخدم، ولكن كيفاش غادي تخدم؟ شنو هي المنهجيه اللي غادي تتبع باش تخدم؟ حيت كاينين بزاف ديال الناس، كاين اللي كيمشي يبدا بالتمارين، كاين اللي كيمشي النيشان الوطني، كاين اللي كينقز الكور، المهم كل واحد ذو الطريقه باش كيخدم. الوغ كو ماشي الطرق كاملين مزيانين، خاصك تتبع واحد الطريقه باش تحاول دوز على كلشي، وطريقه صحيحه باش تفهم كلشي، باش ان شاء الله في الامتحان تعرف تجاوب على داكشي. غادي نشارك معكم اليوم الطريقه اللي خدمت بها انا، اللي لحد الان كنخدم بها، جو بونس انها احسن طريقه باش دوز على كلشي، باش تفهم شويه بشويه، باش تمشي دوز على لي زيتاب كاملين، ودوز على داكشي كامل اللي بغيتي دوز عليه. غادي نشارك معكم 3 ديال الحوايج مهمين، 3 ديال الخطوات اللي خاصك تتبع حاجه بحاجه ان شاء الله. جيسبر كو هاد لا ميثود غادي تعجبكم، حيت انا خدمت بها افاتني بزاف، بحال اللي قلت لكم لي ماتيير ساينتيفيك الحمد لله كاملين عرفت نجاوب عليهم، جبت فيهم مزيان. دونك جيسبر كو غادي يفيدكم هادشي. اول حاجه غادي نهضر عليها، خاصكم تقراو الكور، ما تنقزوش الكور، عمركم ما تقراوش الكور، عمركم دوزو نيشان التمارين، عمركم نيشان دوزو الوطني، لا لا لا، الكور ضروري تقراه، ماشي غير تقراه ودوز عليه دغيا، الكور خاصو يتقرا ويتفهم. جبد الكور ديالك، الدفتر ديالك، وتكون حداك ورقه وتعاود تكتب داكشي بالطريقه ديالك وتفهمو، حيت لا ما فهمتيش الكونسيبت، لا ما فهمتيش داكشي منين جاي، راه تقدر شي تمارين تخرجهم، ولكن يقدر نهار غير يقلبوا لك شي حاجه ما تفهمش. الوغ كو اون فوا لا جديتي الكونسيبت، لا فهمتي مثلا هضرت في هذه القاعده خاصني نفهم هادي وهادي، ملي كتفهم داكشي كتحفظ القواعد، اي تمرين عطاك كتخدم فيه عقلك. الوغ كو ملي كتمشي نيشان التمارين كتولي كتحفظ. هادي واحد الحاجه اللي ما بغيتكمش تطيحوا فيها، ما تحفظوش التمارين، ما تحفظوش الوطنيات. هنا غادي نعطيكم ليكزامبل اللي وقع ليا انا في الباك اللي دوزت انا. امتحان ديال المات كانوا نورمالمون ديما كيعطيوك داله وكيعطيوك انت دير جدول التغيرات ديالها. في الباك اللي دوزت انا عطاونا جدول التغيرات، هما عطاوه لينا منه عطاونا اسئله، تما كلشي تخربق، كلشي بدا كيقول لا حنا ما مولفينش، ما عمر كنتحط بحال هكاك. كنا مولفين حنا اللي كنديروا مجال التعريف وجدول التغيرات، داكشي كنمشيو بلي زيتاب. الوغ كو مني هما عطاونا شي حاجه اللي حنا مولفين كنقلبوا عليها، بنادم تخربق، بنادم صافي تلف. وراه عارفين ان الوطني كيكون فيه الوقت ساعتين، هي ساعتين، بنادم تخليه ما بقاش عارف اش يدير، بزاف ضيع داك الامتحان ديال الباك. الوغ كو ملي كتكون فاهم لو كونسيبت كتبدا تفكر، كتقول عطاوني هادي صافي دغيا كتفهم داكشي. دونك ركزوا بزاف على الكور، ديما قرا الكور بشويه، ما دوزوش. بالعكس انا جو بونس ان الوقت الكبير ديالكم عطيوه للكور. لا فهمتي الكور مزيان، لا ضبطتي داكشي مزيان، العلاقات مزيان، وقتاش تخدم هادي وقتاش تخدم هاد العلاقه وقتاش دير هادي وقتاش غادي يجيك داكشي الاخر كامل سهل. دونك اول حاجه الكور ما تنقصوش، خذوا الوقت تقرا الكور.
دير اي اوسي دير دي فيش لي فيش اللي غتكتب فيهم غير العلاقات المهمه ولا الحوايج اللي بغيتي تعقل عليهم، حيت شي حوايج كنكونوا عارفينهم داكشي اللي بالنسبه لك كيتنسى ليك، ولا شي حوايج بغيتي تكتبهم تبقى عاقل عليهم دير اون فيش. كل درس مثلا دير جو سي با الدوال، ودير العلاقات ديال الدوال، كيفاش تلقى هادي كيفاش تلقى هادي، شي مو كلي شي حاجه بغيتي تعقل عليها كتبها في هذيك لافيش، حيت مزيان تقرا الكور، ولكن اون فوا قريتي الكور وضبطتيه مزيان ما تبقاش ديما ترجع للكتاب ديالك كيكون عامر وداكشي كيستريسيك. دير غير اون بتيت فيش فيها داكشي المهم في كل درس اللي بغيتي تعقل عليه، ودير دي فلو الالوان وداكشي، مي درس ضروري دوزو منه. دونك اول حاجه بغيت نقول لكم فريمون ما تنقزوش الكور، ما ديروش هذا الغلط وتنقزوا الكور، باش في الوطني الا مشاو تبدلوا لكم شي حاجه ما تلفوش، حيت انت عارف داكشي ضابط داكشي الكور ما تنقزوهش. دابا صافي فهمتوا الكور مزيان، فهمتوا الكونسيبت، لي فيش عندكم مقادين، العلاقات مقادين، كلشي مزيان. دابا خصكم دوزو للتمارين التطبيقيه، حيت دي فوا كتكون فاهم الكونسيبت وداكشي كتكون فاهمو تيوريكمون، ولكن باش كدوز لا براتيك ما كتعرفش. داكشي علاش لا عندكم شي تمارين درتوهم مع البروف ديالكم عاودوهم، حاولوا تفهموهم حتى هما. عمركم تحفظوا. انا فريمون جو سوي كونطخ الناس اللي كيحفظوا التمارين، كاينين بزاف ديال الناس كيحفظوا دي فوا داكشي كيخرجهم، ولكن تخيل ان هذا العام يبدلوا لكم غير شي حاجه بحال العام ديالي في المات بدلوا لينا غير داكشي وبنادم تلف. دونك ما تحفظوش، كاينين شي حوايج خاصهم يتحفظوا بحال العلاقات، شي علاقات خاصهم ضروري تحفظوهم، ولكن الكونسيبت فهموا باش ماشي تمشي شي نهار الله يحفظ غير بستريس تمشي تخلع وتخلط لك داكشي. نو، الكونسيبت يكون مفهوم، شي حوايج تحفظوا الفهامه زائد الحفاظه، هذه شي حاجه مهمه. دابا بحال قلت لكم خاصكم دوزوا للتمارين، سواء الا عندكم هذوك الكتوبه ديال الباك خرجوا داك التمارين مزيانين. انا كنت كنخدم في بزاف ديال الكتوبه، سواء 20 على 20 سواء شي وحدين اخرين ما بقيتش عاقله على سمياتهم. سينو تفرجوا في يوتيوب عاوني بزاف في الباك، سورتو فيزيك وشيمي. كنت اغلبيه ديال الدروس وديال التمارين كنشوفهم من يوتيوب، حيت كان عندي شويه ديال المشاكل في الفيزيك والشيمي. دونك استغلوا يوتيوب مزيان، راه كاينين بزاف ديال لي بروف اللي تبارك الله مزيانين كيشرحوا مزيان داكشي بالتدقيق، لا ما فهمتيش اي حاجه غادي تفهمها. دونك حاولوا تستغلوا يوتيوب مزيان، خدموا التمارين بشويه، حاول تمرين تفهموا مزيان، حاول تخرجوا راسك عاد تشوف لا كوريكسيون، ما ديروش هذيك نيشان كتشوف التمرين كدوز للصحيح وكتحاول تفهم من الصحيح. لا، ديما جبد التمرين ديالك وجبد هذيك لافيش ديال الكور ديالك. مثلا غتقول هذا كيهضر مثلا التمرين على الموجات، ولا التمرين كيهضر على جو سي با الميكانيك ولا شي حاجه، غادي تجبد هذيك لافيش ديالك وغادي تحاول تشوف العلاقه، وغادي تحاول انت غتخدم شويه عقلك، عاد من بعد شوف الصحيح. ديما خرجوا نتوما حاولوا ديروا واحد المجهود شويه، عاد دوزوا للصحيح باش تفهموا اكثر، ولا ما عرفتوش تخرجوا غادي تشوفوا الصحيح داك الساعه. دونك دابا صافي الاول الكور يتقرا مزيان، الكونسيبت يتفهم، لي فيش تصايبوا كلشي مزيان. ثاني حاجه تمارين، استغلوا يوتيوب، كاين كلشي، اي حاجه سولتوا على اي حاجه ما فهمتوش راه غادي تلقاوها، الحمد لله على النعمه ديال يوتيوب وجوجل، كلشي غتلقاوه. دابا المرحله الثالثه هي الوطنيات. ما يمكنش تمشي للوطني وما خدمش الوطنيات. نقدر نقول لك نقز التمارين وداكشي اللي التمارين التطبيقيه داكشي، ولكن الوطنيات ضروري. ما يمكنش تمشي للوطني وما عمرك خدمتي شي وطني، هذه واحد الحاجه اللي ما يمكنش، ما خاصكش ديرها. علاش؟ حيت الوطنيات غالبا كيحطوا نفس الحاجه، نفس الاسئله، نفس الكونسيبت. دونك الا خدمتي الوطني نورمالمون حتى الوطني اللي غدوز غادي يجيك ساهل. دي فوا كيبدلوا شي حوايج، مي نورمالمون راه نفس الحاجه، نفس الكونسيبت، نفس الاسئله، نفس لو تيب ديال التمارين. دونك خدموا الوطنيات، دخلوا لجوجل تيليشارجيو الوطنيات. انا كنت تيليشارجيت واحد البي دي اف كانوا فيه الوطنيات، من ما عرفت من نهار بداو الوطنيات واقيلا لي كوريكسيون ديالهم، بديت كنخدم شويه بشويه. في الاول ما كنتش كندير الوقت، كنشد كل تمرين بوحدو على حسب الدرس. كنت كندير الدرس مثلا قريت الموجات، درس الموجات كندير التمارين ديال الموجات، وكنشوف لي كور في يوتيوب. لما فهمت شي حاجه كندوز الوطني، ماشي زعما تكملت الماده كامله عاد دزت لك كلشي، حاجه بحاجه بقيت غادا بحال هكا. الموجات التمارين كنخدم الوطنيات. مثلا كنمشي للوطن، هذا الوطني كنمشي للتمرين ديال الموجات وكنخدمو كنشوف واش عرفت ليه ما عرفت ليه، الا فيه شي اسوس جديده ولا شي حاجه ما كنتش عارفه كنكتبها في هذيك لافيش ديالي. هذيك لافيش ديال الكور ديالكم بحال غادي يكون فيها داكشي كامل اللي تعلمتو ولا داكشي كامل اللي خصكم تعقلوا عليه. هكا درس بدرس المات فيزيك اس في تي غتبقى تخدم ديما الكور، تمارين يوتيوب الوطنيات، غتبقى غادي بحال هكا حتى غادي تسالي كلشي.
هنا غادي تقدر تخدم وطني كامل. ديجا غادي تكون مثلا الوطني هذاك التمرين اللي خدمتي ديال الموجه تكون ديجا درتي، غادي تشوف واش باقي عاقل عليه، واش باقي عاقل على لاستوت. من هنا بحال كتجرب انت راسك واش فهمتي فريمون مزيان ولا غير داك الوقيته زربتي على راسك وجاك راسك فهمتي. تما غادي تعرف مزيان. ملي كتساليو كلشي غادي تشد وطني. يحاولوا تخدموا في الاجواء ديال الباكنيت، يعني جلسوا في شي بلاصه، جبد ستيلوات كالكولاتريس داكشي كامل غادي تحتاج ليه. يديروا الوقت واحد الحاجه مهمه، العامل ديال الوقت، حيت كاينين دي بيرسون اللي يقدر يخرج ديك الباك ولكن ماشي في ساعتين، 3 السوايع في 4 السوايع، الوغ كو الباك راه ساعتين. الوقت واحد العامل مهم. غادي نهضر على كومون جيري الوقت في الوطني في شي فيديو اخرى ان شاء الله. دونك حاولوا ملي تسالي كلشي تخدم وطني واحد. مثلا وطني غادي نخدم وطني باغ جور. اليوم غادي نخدم مثلا ناسيونال ديال 2006 2008 اي مي طوا في اون بوزيسيون انك بحال كدوز الباك فريمون او بوين كو دي فوا انا كنت فريمون كنلبس حوايجي وكنجلس باش نتحط في هذيك في الصوره ديال اني فريمون في الباك، كنجبد كلشي ما كيهضر معايا حتى واحد وكندير الكرونو ساعتين وكنبدا نخدم. مثلا كندير الفيزيك ولا المات وكنبدا نخدم داكشي اللي ما عرفتهاش، كنقزم كندير راسي فريمون كي عندي الباك حتى كنسالي داكشي. كنعاود نشوف لا كوريكسيون اللي ما فهمتهاش، اللي عندي فيها مشكل كنزيد نقدر نرجع للكور مره اخرى، نقدر ندير شي تمارين، نقدر نرجع لليوتيوب. المهم حتى داك الساعه مع راسك كتولي عارف، كتولي مثلا هاد الدرس ضبطتيه مزيان صافي كتفوتو، هاد الدرس باقي عندي فيه شي مشاكل خصني نزيد نقرا. كتولي حتى انت مع راسك فليكسيبل، عارف اش كتنقص، اش خاصك تزيد، علاش خاصك تخدم اكثر واكثر. جو سي انا تقدر تجيكم هاد الطريقه باينه واضحه، ولكن راه بزاف ما كيديروش هادشي. بزاف كنت كنشوف في لي جروب ديال باك كيقول لك لا راه بدا من التمارين غادي تفهم، ولا خدم نيشان هادي وما ديرش هادي. لا حاولوا تمشيو بهاد لي زيتاب اللي خدمت انا، الكور تمارين يوتيوب والوطنيه، تبقى غادي درس بدرس بحال هكا. ان شاء الله غادي تشوف كو اي درس فتيه كتميتريزيه مزيان وكتعقل على داكشي مزيان. عاد في الاخر ملي ما كيبقى شويه الوطني كتعاود كلشي، كتلقى راسك فريمون شاد كلشي مزيان، ضابط كلشي مزيان. بحال اللي قلت لكم هادشي يقدر يجيكم سهل ولكن افيكاس بزاف في الخدمه. يعاونني بزاف، يجربوها يقولوا لي كيفاش جاكم، واش حسيتوا براسكم ان هاد لا ميثود عجباتكم. الوغ دابا باش ندير اون كونكلوزيون، الحاجات اللي ما بغيتكمش انكم ديروهم: اولا نقزوا الكور، ثانيا نيجليجيو الوطنيات. هادو جوج حوايج اللي بغيتكم تعقلوا عليهم من هاد لا فيديو. الكور يتقرا مزيان والوطنيات ضروري خصكم ديروهم. انا كنت كنعقل في العام ديالي كانوا بزاف اللي نهار الوطني كيقول لك انا ما عمري خدمت شي وطني. كيفاش؟ راه قلت لكم داكشي اللي كيتحط في الوطني قبل هو اللي يقدر يتحط لك انت في الوطني. دونك ما تزقلوش هذيك الفرصه، خدموا الوطنيات هما كلشي الكور. سي تو بور لا فيديو ديال اليوم. جيسبر تكونوا استفدتوا، جيسبر تعقلوا على هادشي كامل اللي قلت لكم. باقي بزاف ديال لي فيديو جايين اخرين ان شاء الله على بزاف ديال المواضيع. بحال قلت لكم اي حاجه عرفتها، اي حاجه استفدتها، اي حاجه عاونتني غادي نبارطاجيها معكم باش كلكم ان شاء الله تخدموا مزيان، تعرفوا كيفاش تخدموا. نحاول نجاوب على الاسئله ديالكم كامله ان شاء الله، كاملين نجيبوا الباك، حيت لا خدمتوا غادي تجيبوا الباك. انا ثايقه فيكم، عارفه ان كلكم ان شاء الله غادي تجيبوا الباك، غادي تفرحوا والديكم كاملين. بروني سوين دو فو، نتلاقاو في الفيديو الجايه ان شاء الله.